ما موجد والو، ما عرف شنو نقول، ولكن نحاول نجيب شي حاجة من راسي. اولا اللي نقول لك، منين جاني هذا ال geste، شرف ليا كبير نكون معكم في الفرقه. هذه مدينتي قنيطره. سمعت من وجده، سمعت هذه، سمعت البلايص كاملين، ولكن انا قنيطري pur. ملي كنشوف الناس كاملين، فهمتيني بزاف، وواحد الحب كامل، الفرقة واحدة والمدينة واحده، incroyable. اللي بغيت نقول لكم، انا كنشجع الكاك، مدينتي، فرقتي، الفرقة ديالي. كما كل مدينة عندها الفرقة ديالي، انا مدينتي فرقتي هي الكاك. هذا العام نحاولوا نشجعوها وغادي نوصلوها لواحد البلاصة اللي ما كانتش من قبل. انا واحد الحاجة اللي دايرة في راسي، ملي كنت صغير الوالد كان كيعاود لي على الكاك، كان كيعاود لي الكاك، يا وليدي يا وليدي عقلتي بكري حنا الكاك كنا فرقه، كنا كنمشيو لكازا كنربحوا 5، كنا كنمشيو لهنايا كنربحوا 7. وانا اللي عليا ان شاء الله هي واحد النهار ندخل الوالد ديالي لهاد ال terrain ان شاء الله، ويشوف ديك الفرقة ونقول ليه الوالد هذه هي الفرقة اللي كنت كتشوف ديك الوقت، يقول لي وليدي، وتيوصل ديك النهار انا معاكم ان شاء الله.